مالك قالك ايه؟ سفلة. سفلة؟ لا لا، عيب عيب يا روك. لف لف، تعالي. فين التتوش؟ انت ايه؟ انت ايه اللي انت عاملاه ده يا امير؟ ماشي ماشي يا امير، وريني وشك كده، والهيكل وريني بس وشك العمري. كده. لا انت ايه يا امير؟ انت مصحياني بتقولي لي ايه؟ بقول لك هنعمل فيه ونقول صباح الحلو السعادة. صباح الخير والسعادة؟ اه يا بابا، بجد؟ انت دلوقتي جاي مصحياني من النوم عشان ايه؟ عشان نعمل فيه، تعملي فيديو ايه يا اميره؟ انا عايز انام. عشان نعمل فيه. هو انت بتقولي لي انا ايه؟ انت جيت تصحيني وتقولي لي انا ايه؟ انا حبيبتك، انا بنتك. انا حبيبتي؟ انا بنتك؟ ايوه. عايزه ايه يعني؟ مش فاهم. زيه طب هنقول ايه في الفيديو يعني؟ انا عايزه اكل. عايزه تاكلي؟ اه طب ما تروحي تاكلي، انا اعمل لك ايه هنا؟ اعمل لي اكل. طب ما تقومي تعملي لنفسك. انا زعلان. انت تقننه؟ اه حاضر. عايزة تاكلي ايه؟ اكل لبن. تاكلي لبن؟ اه وايه؟ اكل عصفور. ايه اسمه ايه؟ اكل عصفور. عصفور؟ عصفور ايه؟ لسان عصفور؟ اه اسمه عصفور عصفور؟ ماشي خلاص، انا هقوم اعمل لك اكل. مش عارف كل يوم اروح تقعد تقول لي صورني، انا مش عارف ليه. جماعة بقى، يا جماعة بقى ايه؟ يا جماعة أكلهم كلوا الأكل كله. اه حلوة قوي. فتح باب هتحطي فيها العصير وايه؟ هنا فين؟ اه وهنا وش، وهنا فاكهة، وهنا فين؟ كل الحاجات دي هتحطيها أكلها كلها. كلها كلها. هو لونه ايه اللانش بوكس ده؟ لونه بلبل. بلبل. اه ماشي. بقول لك ايه، شفت الصورة بتاعتك ولا ولا مين؟ ما شفت الصورة بتاعتك؟ عجبتك؟ اه لون شعرك ده بلبل. لون شعري ايه؟ انت مالك ومال لون شعري؟ ركزي في الفيديو. ايه شعرك ده؟ حلو ولا وحش؟ ده حلو. ده حلو؟ هاتي بص. انا الصبح تقولي لي ابو مش بسكوت يا بابا؟ امال ابو ده ايه؟ حدوته يا بابا، حدوته يا بابا يا ولد. حدوته يا بابا يا ولد؟ اه ماشي.